الوغ الشباب هنايا غنشوفو اكزرسيس ديال التريغونوميتري، وفهاد ليكزرسيس ديال التريغونوميتري غنشوف لا بارتي سامبليفيي كيما تتشوفوا هاد ليكزرسيس اللي قدامكم. خصنا نسامبليفيو هاد لي زيكريتور اللي هما عندنا A و B و C و D en utilisant bien sûr les propriétés trigonométriques اللي عاديين. les propriétés trigonométriques parmi les propriétés trigonométriques هما les formes عاديين ديال cosinus pi sur 2 plus x sinus pi sur 2 moins x cos pi moins x sinus pi moins x. دونك كيفاش غنوظفوا هادوك لي بروبريتي في لا بارتي ديال سامبليفي. الوغ هنايا غنشوفوا بوغ لا بروميير اوكي، نشوفوا لا بروميير اللي عندنا هنايا، نشوفوا ا ونجاوبوا على ا هي الاولى. بون نشوفوا ا، الوغ ناخدو هنا ا. دونك غنسامبليفيو ليكريتور ا اللي هي اصلا اش تقول لنا، راه هي السينوس اوكي ديال بي سور 2 moins a plus x اوكي plus الكوسينوس ديال 5 sur 2 moins x اوكي plus sinus اوكي ديال 5 moins x moins الكوسينوس ديال 3 moins x اوكي. الوغ في لا سامبليفيكاسيون اول حاجه خصني نعرف بان عندنا واحد البروبريتي ماتيماتيك اش تقول. اوكي عندنا بروبريتي، هاد البروبريتي اش تقول لنا؟ تقول لنا بان اطوندو هنا بان الكوسينوس او بيان ديال واحد لابسيس كيوفيدين بلس 2 كابي واحد نومبر بير ديال لي بي اوكي اكس بلس 4 بي اكس زائد 6 بي اكس ناقص 8 بي اكس ناقص 2 بي دونك بليز ولا موان 2 كابي اوكي. و بيسكو باش هذيك البلوس في الموا تخبات في هاد كا ابارتيان ا زد، كا ابارتيان ا زد تخبات فيها ان كا يقدر ياخد دي فالور اوكي اللي هما بزاد منهم موان 3 موان 2 موان 1 اوكي 0 1 2 3 jusqu'à ce qu'on arrive à l'infini اوكي سون لي فالور دو زد. دونك هنا اش يقول لك؟ تيقول لك الا كان عندك كوسينوس ديال واحد لابسيس كيوفيد بلس دو كابي راه هو الكوسينوس ديال اكس سي لو ميم. نفس الشيء بالنسبه للسينوس، السينوس ديال اكس بلس دو كابي توجور كا دون زد راه هي سينوس اكس اوكي. الوغ حنا غنشوفو وحده فيهم وحده بوحده. دونك نشوفو لا بروميير اناليزيو سيتوياسيون سيتوياسيون. الوغ نبداو بلا لا بروميير غنشوفو هاديك سينوس بي سور 2. الوغ سينوس بي سور 2 موان اكس قاعده الشباب، سينوس بي سور 2 موان اكس راه هي كوسينوس اكس. هادي ما يعني ابليكاسيون ديريكت لي بروبريتي. ولكن اوكي الكوس ديال 5 بي سور 2 موان اكس ما كاينش لي بروبريتي. 5 بي سور 2 موان اكس ما كاينش لي بروبريتي، اذا خصني نكتبو على واحد الشكل اللي كاين في لي بروبريتي. الوغ باش نكتبو على هاد الشكل اللي كاين في لي بروبريتي شنو خصني ندير؟ خصني نحيد نسامبليفي لو ماكسيموم، نخرج هاديك لي دو بي، نحاول انني نخرج واحد نومبر بير ديال لي بي. وهنا تمشي لهاد 5 بي هادي وخصني استغفر الله العظيم نخرج منها عدد زوجي مضروب في بي. وباش نخرج العدد الزوجي مضروب بي سافيدير كو خصني هاد 5 بي نخرج منها واحد النومبر بير، والنومبر بير اللي عندنا هو 4 بي. دونك خصني نكتبها على شكل 4 بي بلس بي. هاد 5 بي نقدروا نكتبوها على شكل 4 بي بلس بي. واش معايا كنديروا ليطاب ديالنا؟ الوغ 5 بي غتولي عندنا هي كوسينوس اوكي 4 بي plus pi le tout sur 2 moins x bien sûr. Alors غنفرق لي 2 نقسمها على لي 2 يعني 4 بي غتولي عندنا
راها 4 بي sur 2 plus pi sur 2 moins x. هذا ال 4 بي هي 2 بي، دونك هي cosinus 2 بي plus pi sur 2 moins x. هاد 2 بي غطير، سببها هو ديك 2 كا بي، حيت هاد 2 بي اللي عندي هي ديك 2 كا بي. إلا عطيتي كا واحد، إلا عوضنا كا بواحد غتولي جوج في واحد في بي هي جوج بي، دونك غتمشي. دونك اش غتولي عندنا هاد ليغاليتي هادي تتساوي لنا هاد الشكل هذا. غتولي هاد كوسينوس اللي هو ديال 5 بي sur 2 moins x نقدرو نكتبو على شكل كوسينوس ديال بي sur 2 moins x. و كوسينوس ديال بي sur 2 moins x راه هو سينوس x، قاعدة سينوس x. اوكي، دونك فهادشي كامل وصلنا بأن نقدر نعوض الكوسينوس ديال 5 pi sur 2 moins x par sinus x. Ok. Donc, صايبنا لا بروميير، صايبنا لا دوزيام، بقاتنا السينوس الثانية. لا بروميير لا دوزيام. دونك هادي الأولى رقم واحد، وصايبنا رقم جوج اللي هي هادي. دونك هادي واحد صايبناها بروبريتي، صايبنا جوج. ندوزو للثالثة، صايبو هادي. اوكي، ونشوفو لا سامبليفيكاسيون ديالها. دونك إلا جينا سامبليفينا اش ولي عندنا؟ سينوس ديال 5 بي موان إكس غنكتبو على شكل نومبر بير. دونك ديما نخرج من العدد الزوجي. دونك هاديك 5 بحال اللي درنا قبيلات هي 4 بي بلس بي موان إكس، وهاديك 4 بي راه هي ديك 2 كا بي. هاد 4 بي اللي عندنا هنا راه هي 2 كا بي. إلا عوضتي كا بجوج شنو تولي عندك؟ جوج في جوج 4 بي. دونك غتسامبليفي غنطير. دونك شنو تبقى لنا هنايا؟ تبقى لنا إيكال سينوس ديال بي موان إكس. دونك عندنا السينوس ديال بي موان إكس، و بويسكو إيكال سينوس ديال بي موان إكس. سينوس ديال بي موان إكس إيكال سينوس إكس parmi les formes trigonométriques. أوكي، إيكال سينوس إكس، هادي قاعدة. دونك وصلنا للثالثة صايبناها. أوكي، نيميرو 3 ها هي. بقات لنا نيميرو 4 اللي هي الكوس ديال 3 بي موان إكس. نصايبوها تا هي هنا. كوس 3 بي. اوكي، 3 بي موان إكس حتى هي نخرج منها واحد النومبر بير. النومبر بير هو هاديك 3 بي غنقدرو نكتبو على شكل 2 بي بلس بي. دونك شنو اللي عندنا؟ كوسينوس 2 بي بلس بي موان إكس، وغتولي عندنا هاديك 2 بي غطير. تبقى لنا هي كوس بي موان إكس. اتفقنا على أي نومبر بير غادي يمشي، حيت هذا هو ديك 2 كا بي إلا عوضنا كا ب1. اوكي، دونك هنا شنو تولي عندنا؟ وكوسينوس بي موان إكس راه هي موان كوس إكس بالقواعد الرياضية اللي عندنا في الأول ديال التريغونومتري. تنبارطاجيهم لكم من بعد لي فورم تريغونومتريك ولا الشكل المثلثي اللي يقدر نخدمو عليه. دونك هنايا صايبناهم 4. دونك نقدرو نعاود نكتب لا فورم ديالنا وكل وحدة نكتب تحت منها شنو خرج. دونك عطاونا أ وقالوا لينا راه هي السينوس ليكزارسيس ديال بي سور 2 بلس إكس. اوكي، بلس الكوسينوس ديال 5 بي sur 2 moins x. ok, plus sinus de 5 pi moins x moins le cos ديال 3 بي موان إكس، وكل وحدة غنصايب لها ديالها. سينوس ديال بي سور 2 موان إكس قلنا هي كوسينوس إكس، بلس الكوسينوس ديال 5 بي أوكي سور 2 موان إكس لقيناها هي سينوس إكس الثانية، والسينوس ديال 5 بي موان إكس لقيناها هي سينوس إكس، والكوسينوس ديال 3 بي موان إكس لقيناها هي موان كوس إكس، ومع الموان اللي عندنا هنا تولي بلوس كوس إكس. واش غتولي عندنا؟ جوج سينوس إكس بلس جوج كوس إكس. دونك أ
راهي جوج parenthèse sinus x plus cos x. اوكي هادي ا ديالنا اللي جاوبنا على لا بروميير سامبليفيكاسيون. ديطايي الماكسيموم كيفاش نجاوبو على هاد لو تيب ديال لي كيسيون وشكون هما القواعد اللي تنهتمو بهم باش نجاوبو على هاد النوع ديال الاسئله. اوكي شباب ندوزو لا دوزيام كيسيون ونشوفو بي. دونك بي اللي عطاونا في ليكزارسيس. اوكي نشوفو بي اللي عطاونا في ليكزارسيس بي فوالا cosinus pi sur 2 moins x sinus ديال x plus 3pi plus cosinus 3pi sur 2 moins x plus sinus ديال pi moins x. دونك هادي راه نفس الخدمة. اوكي الخدمة ديال راه نفسها ديال بي حتى تجاوبوا على بي راسكم. دونك تحطوا لي سوليسيون ديالكم في لي كومونتير. دونك و بي راه بحال في الطرافاي. هادي ديالكم حاولوا تقاتلوا معها تخدموها بنفس الخدمة نفس الميثود وحطوا لي سوليسيون ونحطوا الكوريكسيون من بعد. غندوز لهادي نخدمو السي. اوكي كيفاش نتعاملوا مع هاد لو تيب ديال لي كيسيون. من هنا هي السي. دونك هنايا السي نشوفو السي كيفاش نجاوبو عليها. اوكي اجوتيو. اوكي اجوتيو هنا. دونك السي عطاونا هي sinus ok pi sur 14 ok plus sinus 3pi sur 14 plus sinus 5pi sur 14 plus cosinus 4pi sur 7 plus le cosinus 5pi sur 7 plus le cosinus de 6pi sur 7. Très bien. D'abord, on va voir le type de l'équation. Le type de l'équation, خصك تسامبليفي. اوكي وباش تسامبليفي خصك تكتب soit au format ديال sinus soit au format ديال cosinus. يعني toutes les valeurs اللي عندك هنا toutes les abscisses curvilineaires اللي عندك هنا toutes les mesures ديال les angles هنايا كاملين خصك تردهم يا sinus يا cosinus. وهنا في هاد الحالة هادي تنحضيو مع لونغل ديال لابسيس كيرفيلين هذيك كلهم خص يكون عندهم نفس الدينوميناتور نفس المقام. دونك شوف الاولى شوف هنايا تندير كولور ديفيرون وشوف معايا مزيان. هنا 14 تري بيان. هنا 14 سي بيان. هنا 14 سي بيان. ولكن هنا 7 وهنايا 7 وهنا 7 خصنا نردوهم يا كلهم 7 يا كلهم 14. باش نردوهم 7 خصنا نسامبليفيو خصنا ندير دو فاصون ريدويت. الور وهنايا ما يمكنناش مثلا 5 بي سور 14 ما يمكنناش نكتبوها سو فورما ديال شي نومبر سور 7. وبالتالي غنمشيو لهاديك 7 ردوها 14 ساهله 7 ردوها 14 ولكن الصعيب 14 ردوها 7. اوكي وفي هاد الحاله هادي باش نردو 7 ردوها 14 غنملتيبليو ب 2 واش غتولي السي غتولي تكتب بهاد الشكل هذا égal. Alors, les trois premiers éléments غيبقاو كيف ما هما. ولكن les trois derniers غتوليو نضربو الفوق في جوج والتحت في جوج. دونك 8 بي على 14 ضربت الفوق في جوج والتحت في جوج. الكوسينوس عاوتاني نضرب الفوق في جوج والتحت في جوج اش ولي لنا 10 بي على 14 اوكي sur 14 بلس الكوسينوس 12 بي sur 14. اوكي تري بيان. دابا عندك جوج ديال الطرق باش تخدم.
الوغ تنحسبو تنشدو الوسط الميليو دابا لو تيب هذا غتحسب شحال عندك من فونكسيون 1 2 3 4 5 6 دونك عندك 6 تجي تخدم على تقسمها على جوج يعني 3 تنمشي نخدم على 3 لو ديرني 3 ديرني هما اللي غنخدم عليهم ونكتبهم اون فونكسيون ديال لي بروميي اون فونكسيون ديال هادو دونك خصني هاد 8 بي سور 14 نكتبها اون فونكسيون ديال بي سور 14 هاد 10 بي سور 14 نكتبها اون فونكسيون دو 3 بي سور 14 وهاد 12 بي سور 14 نكتبها اون فونكسيون دو 5 بي سور 14 دونك خصني نخرج منهم العمليه اللي عندنا دونك انا شنو اللي عندنا 8 بي على 14 نخرجوا منها بي سور 14 باش نخرجوا منها بي سور 14 هذيك 8 بي راه هي 7 بي زائد بي كلشي مقسوم على 14 دونك راه هي 7 بي على 14 بلس بي سور 14 و 7 بي سور 14 هي بي سور 2 بلس بي سور 14 اوكي هادي شكون درنا 8 بي سور 14 نشوفو الثانيه 10 بي sur 14 حتى هي راه هي 7 بي بلس 3 بي sur 14 اللي هي في حد ذاتها بي sur 2 بلس 3 بي sur 14 سامبليفيو راسكم لان هذا كالكول سامبل ديال الكوليج 12 بي sur 14 هي 7 بي بلس 5 بي sur 14 اللي هي في الحالة هادي بي sur 2 بلس 5 بي sur 14 دونك اش غادي ندير فيما لقى 8 بي على 14 نعوض دابا بي sur 2 بلس بي sur 4 بي sur 14 دونك غنخدمو على الاولين غنخدمو على هادو لي ديرني هنا لي 3 ديرني هاد الاول الثاني الثالث وغنديرهم اون فونكسيون ديال لي 3 بروميي دونك غنخدم على الاولاني شنو كاين نخدم على الاول عندنا الكوسينوس اوكي ديال 8 بي sur 14 راه هو الكوسينوس ديال بي sur 2 بلس بي sur 14 وحنا عارفين بان بي sur 2 sur بلس اكس ديال الكوس راه هي موان سينوس اكس ودونك اكس ديالنا هو بي sur 14 هي موان سينوس بي sur 14 اوكي عاد عندنا الكوس ديال 10 بي sur 14 غيولي هو الكوسينوس ديال بي sur 2 بلس 3 بي sur 14 اللي هو موان سينوس 3 بي sur 14 et de même l'autre اللي بقى لنا لو dernier cosinus ديال 12 بي اوكي sur 14 راه هو الكوسينوس ديال من ديال بي sur 2 بلس 5 بي sur 14 اللي هو موان سينوس 5 بي sur 14 اوكي وهنا خرجنا الاولى ها باش نعوضوها الثانيه ها باش نعوضوها والثالثه ها باش نعوضوها اوكي الوغ نجيو نكملو هنايا نعاودو نكتبو السي نكتبو هاد لا فورم دونك شوفو عندنا السي اصلا السي قدرنا نوصلو ليها قلنا هي سينوس بي sur 14 سينوس سينوس ديال 3 بي sur 14 plus sinus ديال 5 بي sur 14 plus le cosinus ديال 8 بي sur 14 plus le cosinus ديال 10 بي sur 14 et plus cosinus ديال 12 pi sur 14. Alors, dans ce cas, sinus قلنا الثلاثة البروميي ما نقيسهمش ما قسناهمش
ولكن 3 ديغنيير تبقى لنا هي موان سينوس نعوضوها بي سور 14 موان سينوس 3 بي سور 14 موان سينوس 5 بي سور 14. وهنا في هاد الحالة غنسامبليفيو هادي مع هادي، هادي مع هادي، وهادي مع هادي، باش غتبقى لنا 0. دونك سي إيكال أ 0. اوكي، هاد النوع ديال الأسئلة والنوع ديال الكتابات اللي تكون عندنا باش نجاوبو على هاد النوع ديال لي ريبونس هنا. اوكي، نشوفو الدي. الدي مختلفة. الدي هنا عندنا البويسونس، دونك كنحضيو مع الدي. الدي عندنا البويسونس هنا يا شباب. دونك هنايا فاش تشوف هاد النوع ديال البويسونس خصك تحضر لي بروبريتي. لا بروميير خصك تكون عارف أ بلس بي كاري شحال تساوي، وخصك تكون عارف أ على بويسونس 3 بي على بويسونس 3 شحال تساوي. اوكي، وخصك تكون عارف البروبريتي الأساسية ديال الكوس شحال تساوي هنا. وهنا هاد 3 زيليمون هما اللي غيخليونا نجاوبو على النوع ديال دي. دونك لي زيدونتيتي تحضر. خديت هاد لي 3 زيدونتيتي حيت هما اللي نستعملو في الدي، نقدروا يتحط لكم أسئلة أخرى ويكونوا دوطخ ايدونتيتي. دونك لي زيدونتيتي ما خاصكش تكون تتغلط فيهم بطريقة اللي هي عامة، يعني تكون حافظ لي زيدونتيتي يعني بدون نقاش، تكون عارف مزيان كيفاش تجيري لي زيدونتيتي ديالك، كيفاش تيوتيليزيهم فوق ما تطلب منك الأمر. الوغ نجاوبو على الدي. اوكي، نشوفو الدي. دونك الدي طلبو منا sinus à la puissance 6 de x, cosinus à la puissance 6 de x, cosinus, bien, sinus à la puissance 4 de x, cosinus à la puissance 4 de x, plus, ok, 5 fois sinus au carré de x, cos au carré de x. ok. باش غنبدا هنايا غنديكومبوزي على جوج. اوكي، غنسمي هاد السيغمون نفرق واحد، وهاد الشي اللي بقى غنسميه جوج. اوكي، غير باش نشرحو التمارين كيفاش نغياجيو، ماشي هادشي كتكتب في ورقة التحرير وكيفاش تجاوب الأستاذ، ولكن هكا غير باش نشرحو علاش غنتكونسونطراو على الأولى عاد نتكونسونطراو على الثانية. دونك تكونسونطراو على الأولى، غنخدمها بوحدها، عاد تقدر تخدم كلشي دقة وحدة، يعني باراليل دقة وحدة في نفس السطر، غير باش الكتابة تكون قادة وتكون واضحة ما يكونوش مجال للخطأ. دونك خاصك تفرق. دونك نفرقو هنا. الوغ الأولى هاديك السينوس à la puissance 6 de x plus le cosinus à la puissance 6 de x راه هي السينوس à la puissance de x le tout à la puissance 3. علاش حضرت لكم قبيلة ليدونتيتي plus le cosinus à la puissance 2 de x le tout à la puissance 3. Donc a à la puissance 3 plus b à la puissance 3. Identité, il y a a plus b. Donc il y a cosinus ou bien sinus. Donc sinus au carré de x plus le cosinus au carré de x. Multiplié par a carré. شكون هي a؟ هي sinus au carré. مع au carré تولي على puissance 4. ولكن في الأول نخليوها au carré de x
وندير لها او كاري حيت هادي هي ا موان دو سينوس au carré de x, ok, fois le cosinus au carré de x, plus, ok, le cosinus au carré de x, ok, au carré. ونشدو البارونتيز. علاش قلت لكم شي حيت الكتابة كاينة بزاف دونك علاه حاولت نفرق. هادي شحال تعطينا؟ واحد حيت سينوس كاري بلس كوس كاري إيكال أ، دونك غادي تحيد، دونك شتولي الكتابة ديالي؟ غتولي الكتابة ديالي بهاد الشكل، هاد سينوس على بويسونس 6 كوسينوس على بويسونس 6 غتولي لنا بهاد الشكل هذا. هاد باش الكتابة متخلطش، دونك الكالكول ديال قلنا هذا عطينا واحد، دونك هذا اللي عندنا هنايا عطينا واحد. تخي بيان. هنا شتولي عندنا؟ غتولي عندنا واحد ملتيبلي باغ، اوكي، سينوس à la puissance 4 de x لأن هادي أو كاري مال أو كاري غتولي 4 موان 2 sinus au carré de x cos carré de x plus le cosinus à la puissance 4 de x. اوكي، هاد السينوس وهاد الكوس وهاد لي بروبريتي اللي عندي هنايا الدو مكيناش، الدو راه مكيناش في البروبريتي، ديزولي الشباب، الدو مكيناش، انا ساهون انا غلط، الدو راه مكيناش في ليدونتيتي. هنا غنشدو هادي غنعوضوها، شتولي عندنا إلا عوضناها؟ غتولي عندنا في هاد الحالة هادي سينوس à la puissance 6 de x plus le cosinus à la puissance 6 de x égal. قلنا غتولي عندنا sinus à la puissance 4 de x, ok, moins sinus au carré de x cos carré de x plus cosinus à la puissance 4 de x. اوكي، غنشد هادي غنعوضها هنا مع العملية اللي عندنا ليه. شتولي عندنا دي؟ غتولي عندنا sinus à la puissance 4 de x, ok, moins sinus au carré de x cos au carré de x cos à la puissance 4 de x, ok, plus sinus à la puissance 4 de x cosinus à la puissance 4 de x. ok. alors وهنايا غادي نزيدو الأخرى بلس 5 sinus au carré de x cosinus au carré de x. اوكي، دابا عندنا العملية هنايا بعدا واحد البلس، اوكي، عندنا الأولى سين 4 كوس 4 وهنا سين 4 كوس 4 يعني جوج مرات، وهنايا من العملية مع الثانية غنسامبليفيو، دونك شنو يولي عندنا هنا؟ العملية اللي عندنا هنايا وهنا 5 كنحيدو منها واحد تولي 4، واش تولي عندنا دي؟ دي غتكتب بهاد الشكل، جوج sinus à la puissance 4 de x plus 2 cosinus à la puissance 4 de x. ok، حيت جمعنا الكوسينوس مع الكوسينوس ميم بويسونس، و5 تولي عندنا 4 sinus au carré de x، ok، cosinus au carré de x. نقدروا نفاكتوريزيو ب2، شنو اللي عندنا إلا فاكتوريزينا ب2 غتبقى لنا sinus à la puissance 4 de x، غنكتب حداها جوج sinus au carré de x cos carré de x plus cosinus à la puissance 4 de x. ok، هاد الكوس على sinus carré le tout au carré شنو عندنا؟ دي هي جوج sinus au carré de x tout au carré plus
de sinus au carré de x, cosinus au carré de x, plus le cos au carré de x, le tout au carré. Ok? وفي هاد لابارتي اللي عندنا هنايا شويه الشباب، في هاد لابارتي اللي عندنا هنا راه كونا ايدونتيتي روماركابل، وهاد ليدونتيتي روماركابل قلنا هي ا او كاري جوج ا بي بلس بي او كاري. دونك شنو تولي عندنا هنايا دي غتولي عندنا هي جوج entre parenthèses a plus b le tout au carré, donc il y a sinus au carré de x plus le cosinus au carré de x le tout au carré اللي هي في حد ذاتها واحد au carré égale à 1, donc 2 fois 1 au carré, donc d égale à 2. ok. دونك حنا جاونا هاد النوع ديال الاسئله اللي تتكون فيهم لي زيدونتيتي روماركابل، حداو مع ليدونتيتي روماركابل. اوكي، وهنايا راه مكاينش هاديك دو، دونك حيت ليدونتيتي ديال ا لا بويسونس 3 كيف ما كتبت لكم في الاول، خديو معاها رضي عليكم، خديو معاها هي ا لا بويسونس 3 بي ا لا بويسونس 3 سي لو ا بلس بي. اوكي، ا او كاري موان ا بي، مكايناش دو هنايا، بلس بي او كاري. اوكي، ابار سا استعملنا لي زيدونتيتي عاديين، لا سامبليفيكاسيون والحساب عادي.